اهلا وسهلا بقناة نور Games. اليوم راح نفتح حيوان، please يكون حلو please، يعني please. حاسة ما حيكون حلو. لا لا الا هذا الحيوان، يعني خلاص خلاص يمكن هذا اخر حيوان عن جد، يعني مش عدل. اطلع بس wait، اطلع برا الحياة كلها. هاد oh my god، او شكلي زي نفس البنت. okay يلا عادي. ليش؟ وهي هون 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 هون، هي رايحة عكس السير بس يلا. وي wait، بوم، نجمع، بوم. هادو يما كيف بدي إيه. wait، هاي وحدة، تنتين، ثلاثة. Okay okay ماشي، صاروا يعطوني 5. حلو. كم ضايل الكريسماس اصلا؟ Wow. طيب okay، وين وين ما في كمان شجرة ولا في؟ هاي 3 هون مجتمعين مع بعض ووحدة فوق. هاي وحدة، 2، 3. مش كان بدي، لا مش من هون. اها 23. Wow. وي. Wow الشكل كتير عجيب. هاي وين الهاي هذا؟ هاي تعي تصور، نتصور picture. Hi, good to see you. وي إيه. Take a selfie. Okay، selfie و selfie. I just posted a picture. اه والله من وين بتلاقيها؟ Okay wait، نفس الاسم. اشوف. بوم، حاسة حفظت الاسم والرقم. ايه لا هذا مش هيك الرقم اصلا. Okay اها بوم. Let's go to my house. Okay okay. هذا مش لابس ولا اشي من ال شو اسمه الكريسماس، صح؟ انا لابسة اشي، لابسة شي. ايه وين راح؟ Okay okay okay، اعمل لك like. Already عاملين like. ادخل البيت. يا الله هذا عنده unicorn، لازم لازم نجيب ال unicorn. هذا في شي فوق هون؟ هذا كيف بنحط؟ ما بعرف، انا اخذت ثانية عشان احطه. هذا الدرج لازم اعمله. كيف الصراحة ما بعرف كيف اعمله. اشوف. حلو، اشوف هون. هاد حلو شكلي مرة عملت هيك ما بعرف. هاد شو؟ بجل ticket. يما نسيت. هاي اخر شي 10، ما في 11 والله، بس 10، level 10. Wait، هذا كم بيكون level 10؟ بس 10 بس. عطوني 200 انا اذا كان 10. طيب بدنا تغيير البيت. في شي ناقص في بيتنا ما بعرف شو هو، بس في كتير اشياء ناقصة ببيتنا، كثير، ويعني كثير، يعني كثير كثير كثير، ولا حدا ما حدا بيعرف. طيب. هذا العصفور كتير حبيته بس بخوف شوي، اني زي عصفور عجيب. ونشتري هاد، بس هاد ما في كثير. ايوه video game، هون بيلعب video game، video game بس wait. إيه. wait wait، وين بنلاقيه؟ إيه wait، وش هاد؟ video game، video game، video game، video game. واخيرا واخيرا ما بعرف متى حنزله، بس video game. نعم هذا اخر شيء. هذا من وين؟ إيه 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 إيه. wait، بوم بوم، فيش مصيبة عملناها. إيه نسيت انه في اشياء بجواهر. هذا الاغبى اشي شفته بحياتي. اشوف بس هدول. اوبا، هذا الاشي السخيف ب10 جوهرة. okay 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 عادي. ايش نعمل؟ لازم نقفز لهم. هون ما في اشي، هون في. okay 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 okay. بحتاج مساعدة جدا، بحتاج مساعدة، مساعدة جدا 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 فظيعة. okay يما مش عارفة كيف احط. إي لا لا، هلا انعاد. لا ما انعاد. okay good. okay حاسة حطيت اشي، وين راح؟ okay okay okay. هاي اوه احط هدول الشيئين هون. إيه لا شو عملت؟ لا لا. إيه okay هاي هون، هادي هون. كمان في اشي. هاي yes هيك. وبدي احط تخت. بقدر يوسع هيك؟ لا ما بقدر يوسع. ايش احط؟ كيف بدي اعمله هون؟ لا ما حيوسع عشان الاختراع الشي هذا العجيب. يما لا، ايه مش قادرة اشوف اي اشي. okay هيك كويس. هلا في اشي هلا بدي نعمله وانا مش عارفة اعمل اي اشي. و كم شجرة معي؟ شجرتين. من متى ما بعرف. بس نحطهم هيك شوف كيف بيصيروا. يلا وال اروح هون مكان التلج. هون هاي الاشياء اللي كتير صعبة جدا جدا جدا. okay في اشي هون؟ لا. طب في اشي هون جبته؟ حاسة جبته. ايوه واخيرا. okay لازم احط مكان اشي تاني هيك. اوه فوق ايه هاد؟ ايه صار لي عندي فكرة حلوة بس شكلها غبية جدا، بديش احكيها. ليه هيك كتير كبير ضخم كمان؟ ولا okay ماشي، هاي وحدة و هاي الثانية. okay وهي بقدروا يسووا أربعة، إذا أربعة okay منيح، إذا مو أربعة مش منيح. لا ما هيسووا أربعة، هاي المشكلة. okay عادي. نحط واحدة هيك وواحدة معها بالضبط. وهلأ بقدر احط المكان الشوكولاتة، هذا الاشي الحلو اللي كتير حبيته، اشتريت منه مليون. okay هاي وكمان هاي واحدة وتنتين. okay وواحدة هنا وواحدة هون. okay اشوف كيف صار يما. ايه حلو، بس ايش اعمل هون؟ ولا عرفت، خلاص عرفت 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 عرفت، واخيرا اعرف اشي كويس. احط هاد اشي من هدول او لا؟ خلاص بحط هاد. هيك بحطه اشوف كيف صار. يلا خلاص صار حلو هيك واخيرا. wow ايش في جوا؟ اي sorry sorry، خدت سنتين اعمل هذا البيت الصراحة. احكي لها بوم. اي okay. والله من وين بتلاقي هاي الكلمات؟ هاي البنت كتير سريعة بالحكي، ما بعرف كيف. Let's go to my house. يلا الصراحة هذا ما بيقتل حدا صح؟ okay يما يا مين كنا بنحكي على بيت؟ بيت مين كنا نروح؟ Follow me. Okay follow me. وي wow حيوانها. اعمل لك like، اعملها like، عملت لها like. ادخل البيت اشوف. والله حلو. اشوف بس شو في هون. ما فهمت ايش المنطق، بس هذا احلى من هاد، هاي الاشي احلى من هاد. My sister. هاد بيت اختك، والله حلو. ما شفتها بس okay. اشوف نشوف هون نروح البيت. حبيت في مليون كرسي، مليون، انا ما بعرف كم معي. ايه تعالي طعمي حيواننا اللي اخذ سنتين. ايه وين راح؟ حبيت البيت والله، هذا حلو. كم معي كرسي من هاد؟ ما بعرف، والله حلو. Okay هاي اختها. Okay هاد بيت اختها، والله حلو حبيته. ما شفت اختك، شو اسمها بالضبط؟ اشوف والله queen نصرة، ما بعرف، مش عارفة اذا هي هون. اها تعي نضيفك، والله شكله حلو. تعال بس اول نشيل حدا من هاي. إيه لا sorry، ونشوفكم بالفيديو الجاي. Bye.